السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدي قناة تجربة قسم الموتوسيكلات، ازيكم يا رجالة؟ الفيديو دوت جت حاجة في دماغي كده وشفتها متكررة قدامي اليومين دول، فقلت لازم اكلمكم عنها. الناس اللي كانت بتسأل ازاي تغسل الموتور وازاي تنظف الموتور بتاعها. شوف الفيديو دوت وانا هقولك انت ازاي تغسل الموتور بتكلفة معقولة وتخليه كأنه جديد من جوه لانك. اولا اللي بيوسخ الموتور من جوه او اللي بيجعل الموتور من جوه كله رواسب وبلاك وكده حاجتين. اول حاجه ان انت بتستخدم زيت مش حلو. بي ما بينض... يعني من احد خصائص الزيت الكويس ان هو بينظف الموتور من جوه، وان هو بيزيل الرواسب من على الاجزاء الداخليه للموتور. فطبعا بيزيل الاجزاء من على الاجزاء الداخليه ومن على جدار الموتور نفسه. فلما تستخدم زيت مش حلو فانت هتلاقي نفسك الرواسب بتفضل جوه. طب الرواسب دي بتيجي منين؟ من عن طريقين. اول حاجه الاحتكاكات داخل التروس من جوه، واكتر حاجه بتعمل رواسب ورق الدبرياج. لما ورق الدبرياج بيبدا يتاكل معاك ويبدا يخش في مرحله ان هو خلاص بيتفحم وداخل على مرحله البوظان، فبيبدا يطلع الرايش بتاعه اسود. فلما تلاقي مثلا ان انت اول ما بتحط الزيت نضيف، مجرد من مشوار ولا مشوارين تلاقي الزيت اسود معاك، اعرف ان هو من ورق الدبرياج. طب الرواسب ديت لما بتتكون جوه بيحصل ايه؟ المجاري بتاعت الزيت نفسها بتبدأ تترسب فيها الرواسب ديت، وبتبدأ واحدة واحدة بتتسد معاك، لدرجة ممكن تيجي عليك لحظة الزيت ما بيرفعش بسبب ان المجاري بتاعت الزيت ديت اتسدت بسبب الرواسب ديت. فانت تحله ازاي؟ اوعى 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 وتحط تحتها 100 خط كده تغسل الموتور وهو مقفول كده بالبنزين. كل اللي يقولك اغسل الموتور بالبنزين وهو مقفول كده يبقى لا مؤاخذة بيضرك. مش هقول بقى يعني ما بيفهمش، لا انا بقولك بيضرك. هو انت لو حطيت بنزين من جوه هينضف لك الموتور من جوه، بس مش هينضفه لك تماما يعني. ان انت يا دوبك انت بتحط شويه بنزين ويا دوبك بينضف لك القعر من تحت. لكن انت صدقني والله انا جربتها، بس كان معايا المكنه القديمه اللي هي الدايون 7، وبسم الله ما شاء الله يعني الله يبارك له ويسامحه بقى اللي كان السبب. غسلها لي بالبنزين وبدأت من بعديها على طول، وساعتها كمان كنت بستخدم الزيت الشيل التقيل. فده مع دوت المكنه دخلت معايا في خشونه، وشكرا كده خلاص التروس اخشنت بتاعه الغيارات، فكان لازم اعمر من تحت واغير شجرة التروس كلها. طب اغسل ازاي؟ احسن حل ان انت تجيب زيت محترم كويس بينظف الرواسب من جوه وتستخدمه. يعني الغيار تحط غيار الزيت وامشي عليه حوالي 100 كيلو وتنزله، والغيار اللي بعده تحط وتغير تاني وتمشي عليه 100 كيلو وتنزله. الغيارين اللي ورا بعض دول لو مع زيت محترم ونضيف وتنزل الرواسب هتلاقي الموتور من جوه بقى زي الفل. هتيجي في الغيار التالت هتلاقي نفسك بسم الله ما شاء الله مش محتاج ان انت تغسل الموتور. اهم حاجة ان انت ما تطولش الزيت جوه الموتور. ده من احد الاسباب ان انت لما يبقى الزيت مش كويس وبتطول عليه الغيار بيسود وبيعمل طبقة مش حلوة، لان هو الزيت اللزوجة بتاعته لما بتخف بيخلي الرواسب تتراكم على الجدار بتاع الموتور، لان الجدار الوشاش بتاعت الموتور يمين وشمال بتاع الكهرباء وبتاع الدبرياج ومن فوق، دول اكتر حتتين متعرضين للهواء، فالزيت بيترسب عليهم، الرواسب تترسب عليهم. فانت لو بتستخدم زيت كويس استمر عليه، ما تطولش على غيار الزيت ومتنزلش الزيت والمكنه بارده. خلي يعني المكنه تبقى دافيه كده او مفيهاش فيها سنه السخونيه سنه، وبعد كده تنزل الزيت وهي فتره كده. ما تستناش لغايه ما تبرد خالص وتنزل الزيت. دي برضو من احد الاسباب اللي هتخلي معاك الموتور كويس. الحاجه بقى اللي عايز الفت نظركم ليها، الناس اللي بتقول تغسل الموتور بالبنزين، انت لما بتحط البنزين جوه الموتور
الزيت اللي بيبقى على البلي اللي جوه الموتور بينزل. فانت مجرد مع اول تدويرة، حتى لو حطيت زيت بعديها ونزلت مع اول تدويرة، بيبقى لسه البلي ده ما وصلوش نسبة تشحيم من الزيت، فبيواكل في بعضه. فهتلاقي معاك الخشونة زادت في البلي في التروس. هيبقى هتخش في مشاكل ان انت تعمر موتور بسبب بس ان انت عملت حاجة، يعني نصيحة كده ملهاش لازمة. لكن احسن طريقة ان انت تغسل الموتور بنفس طريقته، بنفس استعماله، ان انت تحط زيت محترم ينزل لك الرواسب مرة واتنين، يبقى انت كده غسلت الموتور بالزيت نفسه، ما استخدمتش بنزين، لان البنزين هيدخلك في مشاكل كتير. فبلاش منها عشان خاطري، عشان ما تخشوش في المراحل ديت. حرام عليكم ان قطع الغيار بقت غالية، تكلفة العمر دلوقتي بقت غالية. فبلاش تخشوا في الموضوع ده. ولو احتجتوا اي استفسار ولا اي حاجة، تحت امركم في اي وقت. بشوفكم في فيديو جديد. ولو استفدتوا من الفيديو ياريت دعم ولايك، ويشرفني اشتراككم في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله.